أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أحل لكم صيد البحر وطعامه متاعا لكم وللسيارة وحرم عليكم صيد البر ما دمتم حرما واتقوا الله الذي إليه تحشرون. جعل الله الكعبة البيت الحرام قياما للناس والشهر الحرام والهدي والقلائد ذلك لتعلموا أن الله يعلم ما في السماوات وما في الأرض وأن الله بكل شيء عليم. اعلموا أن الله شديد العقاب وأن الله غفور رحيم. ما على الرسول إلا البلاغ والله يعلم ما تبدون وما كنتم تكتمون. قل لا يستوي الخبيث والطيب ولو أعجبك كثرة الخبيث فاتقوا الله يا أولي الألباب لعلكم تفلحون. ماشاء اللہ، آپ کے سامنے سورۃ المائدہ کی آیت نمبر 96 سے لے کر پورے 100 تک تلاوت کی ہے. آپ کے سامنے سورۃ المائدہ کی آیت نمبر 96 سے لے کر پورے 100 تک تلاوت کی ہے. احل لکم صید البحر. اکثر لوگ کیا پڑھتے ہیں؟ احل لکم صید البحر، سین پڑھتے ہیں. بحر میں ہا کو بھی پورا نہیں پڑھتے، بحر پڑھ لیتے ہیں. احل لکم صید البحر وطعامه متاعا لكم وللسيارة. وطعامه میں باریک تا پڑھ لیتے ہیں، موٹا تا کا پورا یعنی خیال رکھتے. متاعا لكم عین پوری نہیں پڑھتے، حمزے کی آواز آتی ہے متاعا لكم. وللسيارة متاعا لکم وللسیارہ. وللسیارہ کر لیتے ہیں، را الف را پڑھ لیتے ہیں. احل لکم صید البحر وطعامه متاعا لکم وللسیارہ وحرم علیکم صید البر ما دمتم حرما واتقوا الله الذي إليه تحشرون. جعل الله الكعبة البيت الحرام قياما للناس والشهر الحرام والهدي. جعل الله الكعبة البيت. لوگ پڑھتے ہیں، کیا پڑھتے ہیں؟ کعبۃ، کاف الف کا بز بربا کعبۃ علم برتل کعبۃ. خیال رکھنا ہر حرف کو اپنے مخرج سے نکالنا. اس واسطے کہتے ہیں کہ تمام عربی حرفوں کو اپنے مخرج سے اور صفات کے ساتھ ادا کرنا. ادھر ایسا پڑھنا ہے جعل اللہ
کعبۃ لمبا نہیں کرنا، کعبۃ البیت الحرام قیاما للناس والشہر الحرام. اکثر لوگ پڑھتے ہیں والشہر الحرام، والشا شین الشار علم زبر شار الحرام، ہاں نہیں پڑھتے. قیاما للناس والشہر الحرام والہدی والقلائد ذلك لتعلموا أن الله يعلم ما في السماوات وما في الأرض وأن الله بكل شيء عليم. اعلموا أن الله شديد العقاب وأن الله غفور رحيم. ما على الرسول إلا البلاغ والله يعلم ما تبدون وما تكتمون. قل لا يستوي الخبيث والطيب ولو أعجبك كثرة الخبيث فاتقوا الله يا أولي الألباب لعلكم تفلحون.